ادعوا لي شباب. سويت سويت. السلام عليكم، مرحبا حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم رجعت لكم بفيديو جديد. حبايبي اليوم رح اعمل مقلب بعمي رفيق بابا، اجى لعنا رح اعمل فيه مقلب قطع الاصبع، لهيك انا موطي صوتي عشان ما حدا يسمعني. عندي دم فيك، بودرة، يعني بودرة حمراء شكل فيك. شوفوا مثلا كيف تصير. طلع شوفوا حبايبي، شايفين بتصير هي لونها حمراء. تمام، حركة بتكتر، مو بتكتر شوي لحتى تصير لونها حمراء كتير. بعدين رح روح على المطبخ اساس انا رح اقطع فواكه، وقتها راح اعمل حالي انه انا قطعت اصبعتي، وراح نادي لعمي، راح يجي ركض، راح شوف شو راح يعمل، كيف راح تكون ردة فعله. انا بعرف انه هو قلبه ضعيف، يعني كيف بيخاف انه يشوف هيك شيء، لهيك ادعوا لي ان شاء الله ينجح المقلب. يلا حبايبي انا خايف ان شاء الله ينجح المقلب، ادعوا لي. هي جزرة اساس انا قطعت اصبعتي هيك رح تكون، وهي الدم. هلا راح لك هيك، بعدين كنت على ايدي، وان شاء الله ينجح. ادعوا لي ان شاء الله ما يصير شيء. يا رب، بسم الله. صارت لونها حمراء. طيب هون شلون هيك؟ بسم الله. ادعوا لي شباب. هيك شايفين. سويت سويت. اسمع اسمعتك سويت. عمي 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 عمي. عمو عمو، صار لك شيء؟ عمو عمو، قوم قوم. ايه شباب، عمي مزعوج بالزور لحتى خليته يقعد على الكاميرا، ف ما بعرف كيف كانت ردة فعله. انا صراحة انصدمت، ما بعرف كيف صار. ان شاء الله يسامحنا. عبدو هذا مو مزح يا عبدو، يعني قطعت لي قلبي يا عبدو، هذا مو مزح. انزل والله طلبرش صار فيني. فيديو عم تسوي فيديو. شباب شوف شو صار فيني. هذا لا تنزل فيديو، هذا مو مزح، قطعت لي لا قلبي. لا. ايه بلا مزح بلا بطيخ، قطعت لي قلبك يا عبدو. ماشي يلا سامحنا هالمرة، هذا الفيديو هيك. والله ما بعرف شو احكي، انصدمت بردة فعله دغري اغمى، فانا تلبكت. مزح. لا تنزل لي فيديو خيو. لا لا لا، هالمرة سامحنا بننزل الفيديو. خلي الناس تنبسط. ماشي يلا بننزل فيديو، سامحنا. توكل على الله. يلا سامحنا. هاي بوس كمان من راسك على راسي يا عمي. okay شباب، مثل ما شفتوا هذا الفيديو، بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. قول لهم يشتركوا. اشتركوا و like والمتابعة لا تنسوها. السلام عليكم.